بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. هذه الآيات من سورة الحج في سياق بيان الله تبارك وتعالى لسقوط هؤلاء الكفار وتفاهة اعتقادهم وتعلقهم بالأوهام والظنون الكاذبة. قال جل وعلا: ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا. هؤلاء المشركون يعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا، فإن الله تبارك وتعالى لم يأمر في كتاب قط ولم يرسل رسولا قط بأن يعبد غيره سبحانه وتعالى، إذ الرب الإله الذي لا إله إلا هو قد قضى أن لا يعبد إلا إياه. وهذه كلمته سبحانه وتعالى إلى جميع أنبيائه ورسله ألا يعبد إلا الله تبارك وتعالى، ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وهذه رسالاته كلها سبحانه وتعالى إلى أنبيائه ورسله، دعوة الناس جميعا إلى عبادة الإله الواحد الذي لا إله إلا هو رب العالمين خالق السماوات والأرض سبحانه وتعالى، الذي له الملك كله وإليه يرجع الأمر كله، والجميع في قبضته وتحت أمره سبحانه وتعالى، وليس له نظير ولا شبيه ولا مكافئ من خلقه جل وعلا، ولا يستحق العبادة إلا هو جل وعلا. فهؤلاء يعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا عليهم، يخبرهم بأنه اعبدوا هذا واتخذوا هذا، وما ليس لهم به علم، ما عندهم أي نوع من العلم بأن هذا إله يستحق أن يعبد من دون الله تبارك وتعالى، وإنما هي ظنون وأوهام واختلاق وكذب. فكل الذين ادعوا إلها لهم غير الله تبارك وتعالى من كل الأمم والطوائف، كل المشركين على اختلاف أصنافهم وألوانهم، لا دليل عندهم ولا سلطان عندهم ولا علم عندهم في عبادة ما يعبدون. من عبدوا الشمس، من عبدوا القمر، من عبدوا النجوم، من عبدوا الأشخاص من الناس، من عبدوا الأنبياء، من عبدوا الرسل، من عبدوا من هذه الموجودات كلها، من عبدوا الملائكة، لا علم لهم بأن هذه آلهة تستحق العبادة، وإنما هذه تخيلاتهم وظنونهم وافتراؤهم وكذبهم على أنفسهم، وما ليس لهم به علم. قال جل وعلا: وما للظالمين من نصير. الظالم الذي وضع العبادة وهي أشرف الأعمال في غير مكانها، فبدلا من أن يتجه بالعبادة إلى من يستحق العبادة، الرب الإله الذي لا إله إلا هو خالق السماوات والأرض، يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. هذا هو الرب الذي يستحق وحده سبحانه وتعالى العبادة، هذا فعله، هذا صنيعه سبحانه وتعالى، غيره لا يصنع شيئا من ذلك ولا يفعل شيئا من ذلك، بل هو مخلوق مربوب محتاج فقير إلى إلهه وخالقه ومولاه سبحانه وتعالى. الملائكة فقراء إلى الله، عيسى فقير إلى الله تبارك وتعالى، كل الأنبياء والرسل، كل هذه الموجودات هي فقيرة إلى الله تبارك وتعالى ومحتاجة إليه وفي وجودها وبقائها واستمرارها. والله هو الذي له المن والإحسان في وجود هذه الموجودات وفي تصريفها وفي تسييرها سبحانه وتعالى. فهذا الظالم الذي وضع العبادة في غير محلها فعبد غير الله تبارك وتعالى ليس له من نصير، لا يجعل الله تبارك وتعالى له نصيرا له ينصره من الله تبارك وتعالى، يعني سينال عقوبته وعذابه عند الله تبارك وتعالى ولن يجد من ينصره، بل سيكون أعدائه هم هؤلاء أولياؤه الذين والاهم من دون الله تبارك وتعالى وأحبهم وعبدهم، هؤلاء سينقلبون عليه. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وتقطعت بهم الأسباب، كل الأسباب والصلات التي كانت بين هؤلاء العباد أو الأتباع وبين متبوعيهم كلها تتقطع. وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. فليس للظالمين عند الله تبارك وتعالى من نصير. ثم بين الله تبارك وتعالى كراهيتهم للحق، شدة كراهية هؤلاء المشركين للحق. قال جل وعلا وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. إذا تتلى عليهم، على هؤلاء المشركين، آياتنا، آيات الله تبارك وتعالى، تقرأ عليهم آيات الله حال كونها بينات واضحات موضحة للحق مبينة له، فآيات الله تبارك وتعالى تبين الحق بيانا كاملا في تعريف العباد بإلههم الحق وربهم سبحانه وتعالى والطريق إليه وما شرعه سبحانه وتعالى لعباده وأنه وحده المستحق للعبادة، وبيان بطلان كل ما يعبد من دونه سبحانه وتعالى. آيات بينات واضحات تقيم الحجة والبرهان على هذا الأمر بحيث يلمسه كل ويعقله كل متعقل ويلمسه كل متلمس للحق. قال جل وعلا تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر، يعني يظهر على وجوه هؤلاء المنكر، تعرف فيه المنكر يعني إنكارهم لهذا الحق حتى إنه يظهر في وجوهه، كما قال جل وعلا وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. فتشمئز قلوبهم ويظهر هذا على وجوههم أنهم منكرون لأمر توحيد الله تبارك وتعالى لعبادة الله وحده لا شريك له أشد الإنكار، ويرفضون هذا أشد الرفض. ثم يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا، يكادون يسطون يعني أن يتسلطوا وأن يقوموا بكل ما عندهم من قوة ليفتكوا ويقتلوا الذين يتلون عليهم آيات الله تبارك وتعالى. يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قال جل وعلا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم، قل لهم أفأنبئكم بشر من هذه يعني الحال التي عنتم عليها من كراهية يعني هذا الدين ومحاولتكم قتل وإزالة وأذى من يتلو عليكم آيات الله تبارك وتعالى ويدعوكم إلى الله جل وعلا. النار، لا كأنه لا علاج لكم ولا مصير لكم إلا النار، النار نار الآخرة.
وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. فهذا هو يعني طبعا النار أم الشرور، أعظم الشرور، جمع الله تبارك وتعالى فيها كل الشرور لأهلها من الغم والهم والعذاب المؤلم والعذاب المهين، وإتيان أسباب الموت من كل طريق على المعذب. فهذه النار وعدها الله الذين كفروا، وهذا وعد لا بد أن يتحقق. أخبر الله أنه متحقق لا بد، إن كل كافر من يأتي الله تبارك وتعالى كافر فليس له عند الله تبارك وتعالى إلا النار. إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. لا مصير يعني أشد بؤسا وأشد نكرا من هذا المصير، أن يكون مصير الإنسان يعني نهايته ومآله وخاتمة يعني أمره في أن يبقى في النار، هذا البقاء السرمدي الذي لا ينقطع. ثم خاطب الله تبارك وتعالى في ختام هذه السورة الناس المكذبين بوحدانية الرب تبارك وتعالى والذين يعبدون غيره سبحانه وتعالى، ثم بين هوان كل ما يعبد من دونه تبارك وتعالى، وأنه يعني ضعيف ومهين إلى درجة بعيدة، وأنه لا مجال لأن يقاس هذه الآلهة المدعاة بالرب الإله الذي لا إله إلا هو جل وعلا. قال جل وعلا: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. يا أيها الناس خطاب ونداء من الله تبارك وتعالى لكل الناس. ضرب مثل فاستمعوا له، والله تبارك وتعالى ضرب هذا المثل هنا بصيغة يعني البناء لما لم يسمى فاعله، والله هو الذي يعني ضرب هذا المثل لعباده. ضرب مثل فاستمعوا له، وجاء البناء بالمجهول يعني ليستمعوا للمثل، لأنه لو قال ضرب الله مثلا وهم في الأساس هم كارهين لمسمى الرب تبارك وتعالى ولوحدانيته، فيقول لهم ضرب مثل، هذا مثل ضرب فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. إن بالتأكيد الذين تدعون من دون الله، الذين تدعونهم من دون الله وتدعون لهم أنهم آلهة من دون الله، تعبدونهم وتعطونهم ما لا يصح أن يعطى إلا لله سبحانه وتعالى من العبادة، من التقديس والتعظيم والتبجيل والطلب وما توابع هذا من العبادة من الركوع والسجود والطواف والذبح والنذر. هذه العبادات الأعمال الشريفة التي لا يجوز بتاتا أن تعطى إلا لله الرب الإله الخالق الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. كيف تعطى هذه الأعمال الشريفة لغيره وهو لا يستحقها؟ فهؤلاء الذين تدعون من دون الله، تدعونهم من دون الله، تطلبون منهم النافع والضر والنصر وغير ذلك، يعني أن ينفعونكم، أن يصرفوا الضر عنكم، أن ينصرونكم في حروبكم، اللي هو دعاء المشرك لإلهه. لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. انظر هوانهم، هوان وضعف وقلة حيلة وعجز هذه الآلهة المدعاة. الذباب هذا من يعني أحقر الحشرات وأصغرها، والكل يتقذره ويكرهه. فهذه الحشرة المكروهة الصغيرة الذباب الذي هو أحقر الديت، لو اجتمع له كل هؤلاء الآلهة ليخلقوه يعني يوجدوه من العدم فإنهم لن يفعلوا ذلك، لن يستطيعوا هذا. فإن الخلق إنما هو يعني فعل الرب وحده سبحانه وتعالى، ولا يستطيع على هذا الخلق إلا هو جل وعلا، فلا يستطيع غيره أن يخلق شيء ولا ذر
ولا ذرة واحدة يستطيع أن يخرج ذرة من العدم إلى الوجود مهما كان هذا الذي ادعيت له الألوهية. لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، يعني ولو اجتمع هؤلاء الآلهة له وتعاونوا وتظاهروا فيما بينهم فإنهم لن يفعلوا ذلك، بل ما هو أقل من هذا وأحقر من هذا. وأن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. هذا الذباب المخلوق الصغير الضعيف لو تسلط على هؤلاء فسلبهم شيئا، أخذ شيئا من هؤلاء الآلهة المدعاة، فإنهم لا يستنقذوه منه، لا يستطيعون استنقاذه واستخلاصه منه لضعفهم كذلك. وصورة هذا أن بعض هذه الآلهة أصنام ديت، فلو الذباب أخذ منهم شيئا ونقل منهم شيئا فإنهم لا يستطيعون، يعني لأنهم أصنام وجمادات، أن تستعيد شيئا من ذلك. وكذلك إذا نقل الذباب شيء من المرض أو العدوى لهؤلاء الآلهة المدعاة من البشر أو من غيرهم فإنهم لا يستطيعون أن ينتقموا من هذا الذباب وأن يستنقذوا يعني ما أخذهم يعني الذباب منه. وهذه أمة مع ضعفها أمة الذباب، إلا أن هذا العالم كله يعني يحاربها ويقاتلها منذ وجد، وهي ما زالت موجودة وتسلب من الناس، تسلب كثيرا من حياة البشر، تقتلهم، تقتل بالعدوى والمرض الذي تؤديه، تسلب حياتهم منهم بهذه، ومع ذلك لا يتغلبون على هذا المخلوق الضعيف. ضعف الطالب والمطلوب. ضعف الطالب هذا الإنسان الذي يدعي الألوهية والربوبية، والمطلوب هذا الذباب الضعيف. فهذا ضعيف وهذا ضعيف، كلها مخلوقات ضعيفة وقدراتها محدودة، والله سبحانه وتعالى هو القوي العزيز وحده سبحانه وتعالى. ضعف الطالب والمطلوب، ما قدر الله حق قدره. بيان لهؤلاء أنهم ما عظموا الله تبارك وتعالى حق تقديمه. القدر هو المقدار والعظمة، يعني ما عظم هؤلاء يعني الناس الذين أشركوا بالله تبارك وتعالى وعبدوا غيره، ما عظموا حق تعظيمه ولا كبروا الله تبارك وتعالى كما ينبغي له، ولا عرفوه كما ينبغي له المعرفة سبحانه وتعالى كما الله جل وعلا. ما قدروا الله حق قدره. إن الله لقوي عزيز. إن الله لقوي عزيز. قوي، وقوته سبحانه وتعالى يعني تعرف بأثار هذه القوة في الخلق. فإن الذي رفع هذه السماء ووضع هذه الأرض ووضع كل جرم من هذا السماء في مكانه قوي عزيز، لا شك أنه من القوة بمكان. الذي رفع العرش، رفع الكرسي، رفع السماوات ورفع الأرض، ووضع هذا الكون العظيم الفسيح الذي لا تحده، يعني لا يعرف البشر له حدا ينتهي إليه، قوي سبحانه وتعالى. فالخالق الذي خلق هذا وأتقنه على هذا النحو وبناه هذا البناء، لا شك أنه قوي سبحانه وتعالى، عزيز غالب لا يغلبه أحد، ممتنع، يمتنع عن كل أحد أن يغلبه سبحانه وتعالى وأن ينال جانبه جل وعلا. فكيف يقارن هذا الرب الإله سبحانه وتعالى بهذه المعبودات الضعيفة التي لا تستطيع أن تخلق ذبابا، بل ولا تستطيع أن تأخذ من الذباب ما يسلبه الذباب منه. يا ضعف هذه الآلهة، كيف تعبد آلهة على هذا النحو لا تستطيع أن تخلق ذباب؟ وما الذباب بجوار خلق هذه السماوات والأرض سبحانه وتعالى؟ وما هذا الجند الذباب من جند الله تبارك وتعالى؟ فهذا كان المخلوق لا يستطيع أن يتغلب على هذا المخلوق الضعيف.
يعني كل هذه الآلهة لا تستطيع تتغلب على هذا المخلوق الضعيف الذي يقتل من البشر ما يقتل، ومع ذلك لا يستطيعون التغلب عليه. ضعف الطالب والمطلوب. كيف يعبد هؤلاء من دون الله تبارك وتعالى؟ ثم قال جل وعلا: الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. هذا بيان أن الرب الإله العزيز القوي سبحانه وتعالى من حكمته ومن سنته سبحانه وتعالى أنه يصطفي يختار من رسل من الملائكة ومن الناس. يرسلهم الله تبارك وتعالى، يعني يرسل الملائكة في رسالاته جل وعلا، كما جبريل عليه السلام رسول الله تبارك وتعالى يرسله الله تبارك وتعالى بالوحي إلى من يختارهم الله تبارك وتعالى من الأنبياء والرسل البشر. فهذا اصطفاء واختبار، وليس هذا لضعف الرب تبارك وتعالى ولاحتياجه إلى يعني من يرسله، لكن هذا اصطفاؤه واختياره، وهذا يعني تنظيم ملكه وعمله سبحانه وتعالى، وليس هذا عن احتياج لهؤلاء الرسل سواء كانوا من الملائكة أو من البشر. الله يصطفي يختار من الملائكة رسلا ومن الناس. وقد يدخل أيضا في اصطفاء الله تبارك وتعالى من الملائكة رسلا أن الملائكة الذين يرسلهم الله تبارك وتعالى فيما يرسلهم به من مهام غير إنزال الوحي، فإن جبريل هو الموكل بوحي الله تبارك وتعالى، ويرسل الله تبارك وتعالى ملائكته في شؤون كثيرة من شؤون خلقه سبحانه وتعالى، كالملك الموكل بقبض الروح، والملك الموكل بالمطر، والملك الموكل بالأرحام، كما في الحديث: إذا مر على النطفة 42 يوما أرسل الله لها ملك فقال: أي ربي ما عمله، ما رزقه، ما أجله، ذكر أم أنثى، شقي أم سعيد. يكتب هذه الأربعة كلمات لا يجاوزها. فهذا الملك موكل بهذا، أوكله الله تبارك وتعالى بهذا العمل. ملائكة موكلة بالجبال، ملائكة لله تبارك وتعالى يوكلهم الله تبارك وتعالى بتتبع يعني حلقات الذكر وزيارة المؤمنين الصالحين في الأرض، كما في الحديث: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، فيصعد الذين أو فيعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم ربهم وهو أعلم بهم كيف تركتم عبادي، فيقول: ربي أتيناهم وهم يصلون وتركناهم وهم يصلون. فهؤلاء الرسل يرسلهم الله تبارك وتعالى في هذا الشأن، وأحيانا يخاطبهم الله تبارك وتعالى يعني عندما يعودون فيقول لهم: هؤلاء الذين جلسوا في بيت من بيوت الله تبارك وتعالى تأتي الملائكة تحفهم وتنزل عليهم السكينة، ثم يقول لهم الله تبارك وتعالى يعني ما جلس هؤلاء، يقول: يا ربي جلسوا يسبحونك ويحمدونك ويستغفرونك ويسألونك الجنة. فيقول لهم الرب تبارك وتعالى: قد رأوها. قال: لا يا رب، لم يروها وإنما سمعوا بها. فقال: كيف لو رأوها؟ فقال: يكونون أشد طلب لها. ثم يقول: يا ربي ويستعيذون بك من النار. فيقول الرب: قد رأوها، رأوا النار هذا الذي يخافون منها ويستعيذون منها. فيقول: لا يا رب، وإنما يعني سمعوا ذلك بالوحي. فيقول الرب تبارك وتعالى: كيف ولو رأوها؟ فيقول: إن الشيء يكون أشد خوفا منها وأشد استعاذة لها. فهؤلاء رسل يرسلهم الله تبارك وتعالى، الملائكة يرسلهم الله تبارك وتعالى في هذه الشؤون العظيمة، وهو أعلم سبحانه وتعالى منهم بالخلق جل وعلا. ومن الناس يصطفي الله تبارك وتعالى رسل، فقد اصطفى الله تبارك وتعالى: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض. اصطفاهم الله تبارك وتعالى، اصطفى الرسل بأن اختارهم سبحانه وتعالى وأرسل لهم رسالاته ليدعو الناس إلى عبادة الرب تبارك وتعالى. ولا شك أن الله قادر سبحانه وتعالى على أن يبلغ رسالته إلى العالمين دون يعني هذه الرسل، لكنه الله اختار هذا الأمر جل وعلا. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير بكل خلق، سميع لكل خلقه سبحانه وتعالى، لا يغيب عنه
صوت وكلام ولفظ أي مخلوق من مخلوقاته سبحانه وتعالى. فكل الأصوات على اختلاف اللغات في كل الأوقات الله تبارك وتعالى سميع بها حال كونها قائمة. أولم يكفي ربك أنه على كل شيء شهيد. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. سميع لكل خلقه بصير بكل خلقه سبحانه وتعالى بأنه شاهد عليهم بسمعه وبصره. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كان ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. فالله قد أحاط علمه بكل شيء في كل أوقاته وأحاط سمعه وبصره بكل المسموعات وبكل المبصرات فلا يعزب عنه شيء سبحانه وتعالى قط. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. هؤلاء الرسل الذين يصطفيهم الله تبارك وتعالى من الملائكة والرسل يعلم الله تبارك وتعالى ما بين أيديهم مستقبل كل الأمور التي بين أيديهم من مستقبل يعني أحوالهم يعلمه الله وما خلفهم سبحانه وتعالى كل أيضا ما فعلوه وما خلفوه. وإلى الله ترجع الأمور في نهاية الأمر في نهاية الأمر والمطاف ليحكم بين عباده سبحانه وتعالى إلى الله لا إلى غيره. ما قال ترجع الأمور إلى الله وإنما قدم هنا يعني المعمول قال إلى الله ترجع الأمور وهذا يفيد الحصر يعني إلى الله لا إلى غيره ترجع الأمور في الآخرة ليحكم فيها سبحانه وتعالى بعلمه التام الشام الذي قد علم كل شيء سبحانه وتعالى. فمرد الأمور في النهاية إلى الرب الإله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. لا شك أن هذا الإله الذي هذه صفته هو الذي يستحق أن يعبد وحده جل وعلا وأما ما دونه مما لا يملك من ذلك شيء فكيف كيف يعبد من دون الله تبارك وتعالى. ثم في ختام السورة وجه الله تبارك وتعالى نداءه وأمره إلى المؤمنين بهذه الأوامر العظيمة فقال جل وعلا يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا نداء من الله تبارك وتعالى ودائما ينادي الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين بهذا الاسم الإيمان الذي هو أحب وأفضل وأشرف الأسماء. فهذا أشرف الأسماء يا أيها الذين آمنوا لأن الإيمان هو أعلى وأعظم صفات العبد. فالعبد المؤمن بالله تبارك وتعالى هو المهتدي هو المفلح هو السائر على الصراط المستقيم. فيناديهم الله تبارك وتعالى بهذا النداء. وفي نداء الله تبارك وتعالى للمؤمنين بهذا الوصف يا أيها الذين آمنوا أولا حض على العمل عندما يقال يا أيها المؤمن افعل كذا فهذا حض له لأن هذا تكريم له ووصف له بهذه الصفة الكريمة. وكذلك في إلزام تضمن الإلزام يعني يا أيها الذين آمنوا يا من آمنت شهدت لا إله إلا الله وصدقت وآمنت بالرسول إذا جاءك الأمر بعد هذا فالتزم بهذا الأمر لأن هذا من مقتضى ومن لوازم الإيمان. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. أمر بالركوع والسجود. الركوع هيئة جعلها الله تبارك وتعالى من هيئات الصلاة والسجود هيئة من هيئات الصلاة هي أكمل هذه الهيئات. فأمر بالركوع أمر بأن نركع له سبحانه وتعالى وأن نسجد له وقد شرع لنا
يعني صفة الصلاة ذات الركوع وذات السجود بهيئاتها، وعلمنا النبي صلى الله عليه وسلم صفة الركوع كيف تكون، وكذلك صفة السجود كيف تكون. واعبدوا ربكم، فدعا إلى هذا الأمر اللي هو المفرد هذا، ثم دعا إلى بالعموم، خص الركوع والسجود، ثم أتى بلفظ عام اللي هو واعبدوا ربكم. العبادة التي معناها الذل لله تبارك وتعالى والخضوع وطاعة مع تعظيم ومع محبة، هذا مفهوم العبادة، أن تكون طاعة مع التعظيم ومع المحبة للآمر. فاعبدوا ربكم، ذلوا له واخضعوا له وأطيعوه سبحانه وتعالى. ربكم لأنه ربكم سبحانه وتعالى خالقكم وبارئكم. وافعلوا الخير، بعد هذا جاء اللفظ اللي هو أعم من هذا، فعل الخير. وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وكلمة وافعلوا الخير كلمة عامة تشمل كل هذا، يعني العموم، لعلكم تفلحون. وسنعود إن شاء الله إلى هذه الآية مرة ثانية في الحلقة الآتية. صلوا وسلموا على عبد الله ورسوله محمد، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.